السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان بخير، كلشي مزيان. فيديو جديد مع بقر، تبارك الله ما شاء الله. الإخوان هذا راه قديم وهذا هو جديد. واحد النصيحة، واحد المعلومة الإخوان بالنسبة للبقر جديد، ملي كتشري طور جديد وكتخافوا لا ينقص ولا يرجع بالنسبة ديال الوزن ديالو، وما عرفتيش العلف اللي كان كياكل ولا ما عرفتيش العلف اللي غادي تعطيه، كاينه حاجة وحده غتعطيها ليه وهو ال fourrage. fourrage يكون نقي، fourrage زوين، سلعه مزيانه، عطية ال fourrage راه ما يرجع ما والو. ال fourrage والماء بما ولف العلف وداك الشيء. هذه الطريقة اللي كنخدم بها انا الاخوان. دابا بالنسبة لجبنا شي بهيمة جديدة، خدنا شي بهيمة جديدة وخفناها ترجع، اول حاجة كنحطوا ليها العلف ما كتبغيش تاكلو، كنجيبوا ليها ال fourrage يكون نقي، fourrage مزيان فيه الحبوب فيه السبول وداك الشيء والماء، كتبقى تبارك الله ما شاء الله شاده في الصحة ديالها. اخوان هذا راه جديد، هذا قديم شوية هنايا، قديم تبارك الله ما شاء الله، هذا جديد. المفاجاة ها هو صاحبنا اللي كان جا في بلاصة البلجيكي، تبارك الله ما شاء الله راه غادي جا هو، الله يبارك ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. راه بدا كيعمر، بدا كيهز، بدا كيخرج الدورسو، تبارك الله ما شاء الله. قريب تا هو قريب نخدم ليه البيض، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. الدرافات الدرويش، هذا ضروبات الاخوان. هاي الضريبة قلبناها اليوم، ها هي اللي ديال البيطاري لقينا ضارة. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. هذه ضروبه الاخوان، سنا الحليب نجيب تا هو راه غادي تبارك الله، راه تبدل اللي كنا جبنا ديك المرة. ما كنتش عاودت لكم الاخوان على هذا البلان اللي وقع ليه، كان مرض، كنشدو بالصفير، كان الحرارة ديالو وصلت 41، لقينا ليه شلا بروات. هذا بالصح عاود شد الصحة ديالو، كان مرض بزاف، يلاه بدا كيشد الصحة ديالو. الماكلة تبارك الله كيعطيها 10-0، تياكل تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للاخوان هذا ملي اول مرة جبناه ديك الساعات، جبناه دقيت ليه ليفوميك، شربتو تقريبا شي نص رابع ديال الريب ورافيك، وكان مرض مسكين. كان عندنا واحد الشترجم وربطو واحد الشترجم، كانت ضاربه فيه الشمس بحال هكا، الشمس ديال الصباح، كان ناعس في الشمس، الشمس مع الصباح كتضرب فيه، كيضل فيها وانا ما ديتهاش فيه، صافي هو ضربو بالصفير. ولكن في البلاصة عاقت به انا، درت الميزان الحرارة، عبرت ليه لقيتو فيه بوصفير، جبنا ليه براوه ديال بوصفير بلا ديال العرق، دينا ليه صافي ولا بخير، تبارك الله ما شاء الله. هذا الاخوان تا هو راه جديد، مرتاح مع راسو، صافي خليك بارك. هذا هو العجيل القديم اللي كان، ها هو غادي تا هو غادي كيغلاض تبارك الله ما شاء الله. ضريبة تا هي كانت صغيرة كبرات تبارك الله. مالك شريح الارض. بالنسبة للاخوان العلف راه باقي غير هو l'ensilage، الذرة مطحونه والشعير مطحون والنخاله عاديه، هادشي اللي كاين في العلف. بالنسبة للاخوان لهذا راه هذاك العلف هو اللي كاين، وشوية forage، هذا ما عطا الله. والبهيم تبارك الله بخير، غاديين كيتبدلوا كيتحسنوا. مرة كنشوفوا البهيمة اللي كتزاد واللي ما كتزادش، بارك الله ان شاء الله. الله يبارك. جزيعة هو في المربوط. شوف تبارك الله دابا هاد العلف هذا، شوفوا تحقروا، شوفوا البهيم تبارك الله اش كيديروا ليه. تبارك الله قبيح هاد العجل هذا، قبيح قبيح وكينطح. السير حي دور دور، تبارك الله ان شاء الله. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله. مرحبا بكم، مع السلامة.